أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آيت نمبر 273 للفقراء الذين أحصروا للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم